الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يتوفى الأنفس الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها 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 فيمسك التي قضى عليها الموت فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. हाँ सवाल सुबह पूछा ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء أم اتخذوا من دون الله شفعاء. एक आयन पढ़ेंगे दूसरे आयन पे झटका देंगे. शुफाआ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا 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 له ملك السماوات والأرض له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. صدق الله.